في فيديو اليوم رح نعمل فطور سهل وسريع، ريحته بتعبي كل البيت، بنفع تاكلوه على غدا أو على العشاء. مكوناته بسيطة. المكونات الأساسية لوصفة اليوم رح نحتاج فيه لبطاطا ولبيض، كميتهم بتختلف حسب الكمية اللي بدكم تعملوها. أول شي بغسل عندي البطاطا وبنشفها كتير منيح، بقشرها بقشرة البطاطا. القشارة عندي بتسهل تقشير البطاطا وما بتشيل كمية كبيرة من البطاطا اللي بتكون موجودة. بعد التقشير بقسمها بالحجم اللي شايفينه، بعدها بقسمها على أصابع، بعدها لمكعبات صغيرة. يعني الخلاصة إني بدي أعملها مكعبات بسمك سنتي بسنتي. بعدها باخد مقلاة بضيف فيه 4 ملاعق من الزيت النباتي، بضيفهم على الغاز وبخلي الزيت يحمى شوي. بعدها بضيف عليهم البطاطا وبخلي البطاطا تحمر. بس تصير عندي البطاطا بهذا الشكل بضيف عليها التوابل اللي ممكن أضيفها للوصفة. أنا استخدمت عندي البابريكا، واستخدمت الماجي، واستخدمت عندي الكاري. جميع المكونات بالمقادير راح أحط لكم إياهم بصندوق الوصف. بعدها بضيف عليهم البيض وبخليهم يستووا حسب درجة الاستواء اللي بدكم إياهم. هيك وصفة اليوم تقريبا بتصير جاهزة. إذا عجبتكم يا ريت تخبروني بالتعليقات وتحكولي شو بتحبوا نعمل بالفيديوهات الجاية، وألف صحة وعافية على قلوبكم إذا جربتوا الوصفة. سلام.